كده سمعنا. ايوه كده اسمع يا ريس. اول ايوه اتفضل. بقى في حياتكم ان شاء الله باذن الله ربنا يقدرنا ويعني نساعد كل المصابين ان شاء الله. تمام. دلوقتي من حضراتكم من هنا يساعدونا علشان نقدر نشيل العربيات اللي على السكه. صح كده. والجرار نجيبهم على اليمين. صح كده. ونمشي السكه الاول. صح كده. صح عشان نخدم كل جمهور الركاب عشان ما حدش يتأذى. بعدين احنا هنعرف عشان ما حدش يتأذى.